لا يمكن لنا أن نبحث في مجال الاجتماع والتاريخ إذا لم نتطرق على ابن خلدون، الباحث الاجتماعي وصاحب كتاب المقدمة الشهير، والذي يعتبر أحد أفضل النتاجات الفكرية في القرن الرابع عشر. لكن لندخل في صلب الموضوع، اهتم ابن خلدون بحياة البدو من العرب والبربر والترك وقارنهم بحياة التمدن. أكثر ما يعرف عنه كتاب المقدمة كما ذكرت، والذي هو ملخص لكتاب العبر أو تاريخ ابن خلدون، والذي جاء في 7 مجلدات. اهتم ابن خلدون بالبحث في التاريخ، وحاول إيجاد المنطق فيه أو القانون الذي يسيره. لماذا تصعد ومن ثم تسقط؟ ما الذي يدفع بهذا التغيير؟ هل هناك جانب أخلاقي؟ أو بمعنى آخر، هل الأخلاق هي محرك التاريخ؟ هل سقطت السلالة الفلانية لأنها سيئة أو أنها منحطة خلقيا؟ لكن كذلك هناك ممن يقتصرون على تفسير كل شيء بأنها مشيئة الله أو تدخله بشكل حرفي. نبي يأتي ليهدي قومه، إذا اتبعوه نجوا، ومتى ما عصوا نبيهم حل عليهم غضب الله، أي أن رخاء الأمة معتمد على رضا الله. أم هل نفسر التاريخ من الناحية الاجتماعية والاقتصادية، وأن الحروب والصراعات هي فقط من أجل الحصول على الموارد الطبيعية لتلك الأرض؟ إذن يتساءل ابن خلدون: أي من هذه معقولة أكثر حسب واقعنا؟ يجب أن ندرك أن هذه الأسئلة جاءت بسبب الاضطرابات التي شهدها ابن خلدون في زمنه، وخاصة مع ما شهدته بلدان المسلمين من تيمور لنك من فرط العنف، وقبله المغول من دمار بغداد عاصمة العلم في ذلك الزمن. في فترة حياة ابن خلدون كانت بلاد المسلمين ممزقة بين عدة ممالك صغيرة. في نفس الوقت القوى الأوروبية بدأت تتوغل في شمال أفريقيا من أجل التجارة، حتى أن العديد من الحكام كانوا دما في أيدي النفوذ الأوروبي، وهؤلاء الحكام المسلمون لم يمانعوا التحالف مع الأوروبيين ضد أخوتهم المسلمين. ابن خلدون أراد أن يفهم ما يحصل. المسلمون ينكسرون أمام الكفار، البعض يخونون إخوتهم ويستعملون الدين كغطاء لمصالحهم. كان هذا فراغ روحي وصدمة كبيرة. كيف يمكن أن تضعف شوكة المسلمين بهذا الشكل؟ كيف نفهم المنطق الإلهي في هذا؟ ليس هذا فقط، فقد شهدت البشرية إحدى أسوأ الكوارث الطبيعية، الطاعون، والذي أهلك ما يقرب من ثلث البشرية في العالم المعروف. المؤمن وغير المؤمن يموت عشوائيا، الموت لا يعتمد على عقيدة الفرد. ابن خلدون كان نتاج زمانه، والمشكلة الفكرية في عصره كانت محور أفكاره، وضعف الإسلام في وقته كان التحدي الفكري لابن خلدون، لأن مع الهزيمة تضعف العقيدة وتبدأ الأسئلة: أين وجه العدل في هذا؟ ربما حتى في يومنا هناك الكثير من الكوارث الطبيعية كالزلازل والفيضانات التي تقضي على الآلاف من الأبرياء وغير الأبرياء كل مرة. لا نتكلم عن المصائب التي يصنعها البشر. ابن خلدون كان يسأل: كيف نفهم وعد الله بنصره لعباده المؤمنين بينما الحياة قاسية وغير منصفة؟ درس ابن خلدون الناحية الاجتماعية لتاريخ البشر، لكنه في نفس الوقت حاول التوفيق بينه وبين العقيدة. حاول تفسير أن ما نلاحظه في الواقع لا يمكن أن يتعارض مع كلام الله والقرآن. نظريته كانت تتمحور حول موازين القوى في الأساس، لكن يصاحب هذا التدخل الإلهي. بداية كل حضارة تبدأ من البادية. ربما يكون هذا الكلام غير منطقيا في البداية، لكون التحضر يقتصر على المدن، بالإضافة إلى الآية 97 من سورة التوبة: الأعراب أشد كفرا ونفاقا. والإسلام أساسا ظهر في المدن، البداية في مكة، ولاحقا أسست الدولة في المدينة المنورة. لم يكن للبدو دور كبير في تاريخ الإسلام، لكن ابن خلدون لاحظ من التاريخ أن البدو الرحل والذين يستقرون في المدن يعطون حياة جديدة للمدن التي بدأت تظهر فيها علامات الانحطاط الخلقي، حيث الترف والرفاهية تفسد أخلاق أهل المدن. التناقض الذي يراه ابن خلدون في كون المدن متطورة وهي مراكز العلم والثقافة، بالرغم من كونها متمزقة وتعيش حياة الانحطاط. لكن كيف؟ كل قبيلة من البدو تحاول أن تقلل من جهود أفرادها في الحصول على الموارد ومحاولة فرض السلطة في مناطقها، وهؤلاء البدو يتمتعون بقوة يفتقر إليها أهل المدينة. ما هي هذه القوة؟ أسماها ابن خلدون العصبية، وهي مثل الغراء الذي يلصق الأفراد ببعضهم ويجعل القبيلة مستقلة إلى حد كبير وتعتمد على نفسها. هذه العصبية هي التي تجعل أفراد القبيلة يتكاتفون ويضحون بأنفسهم من أجل القبيلة. العصبية مهمة في البدو لأن الفرد بحاجة إلى أن يحتمي بالجماعة. أهل المدينة يفتقرون إلى هذا. حياة الصحراء نفسها تعطي الإنسان مستوى من الفضيلة لكونه بعيدا عن المغريات التي تفسد الروح والتي تتواجد في المدن. والبدو يعيشون الإنسانية بمعانيها،
حيث البساطة وأواصر العلاقات القوية ومساعدة الآخرين. الألفة أو الأواصر العصبية هي التي تشكل في الإنسان الأخلاق الغير مكتوبة مثل الشرف والواجب. يبدو أن الحياة غير منصفة، فهي تعطيك إحداهما، إما الثقافة والعلم أو الإنسانية. فالإنسان المدني يحتاج إلى حكومة أو سلطة لكي تحميه، وهو ما يجعله تابعا أكثر. لكن البدوي هو شرطي نفسه، على عاتقه حماية أسرته وتوفير الطعام لهم، وبذلك يميل البدوي إلى تطبيق التعاليم الدينية حرفيا. فبدل الحكومة، الدين له دور أكبر في تنظيم حياة البداوة. فالبدوي لكونه مستقلا أكثر يدين نفسه عن طريق الدين، بدلا من جهة تحاسبه. لا توجد جهة قمعية تعمل باسم الدين. العصبية هي الأقوى في حياة البداوة، لكنها نفسها التي تخلق شخصية الأمة. متى ما ضعفت هذه العصبية انهارت الأمة. لذلك في البادية الدين يساعد في تقوية العصبية أكثر، وكذلك الدين يساعد أحيانا القبيلة القوية في ضم القبائل الأصغر تحت مسمى الدين، وهذه هي لبنة الأساس لتكون السلالة عائلة مالكة قوية. لكن متى ما حظيت إحدى العوائل بهذا الامتياز، فإنها في نفس الوقت تسيطر على ثروات طائلة تغير من مبادئها. ومع تعاقب الأجيال تتحول السلالة من صاحبة قضية إلى الانغماس في البذخ والإسراف وتسخير رعاياها أو السلطة فقط لتلبية هذه الرغبات. وهذا هو الذي يضعف الدولة، حيث لا يبقى للرعية الدافع لتقديم الولاء للحاكم، حتى أن الامتياز الديني الذي من خلاله تمكنت السلالة من التفرد بالسلطة يصبح عبئا على البقية. الأغلبية ستهاجر إلى أماكن أخرى فقط للتخلص من الضرائب وممارسات القمع التي تقوم بها العائلة المالكة. حدد ابن خلدون لكل عائلة 4 أجيال، من بداية تتمثل بالنبل إلى الانحطاط في الجيل الرابع، أي تقريبا 150 إلى 200 سنة. هنا تصبح الدولة الأرض الخصبة لعائلة بدوية جديدة لتطيح بالعائلة القديمة وتتسلم زمام الحكم. في لقائه مع تيمور لينك على مداخل دمشق قال له: إنك الدليل الحي على صدق نظريتي أن العصبية القبلية أقوى عامل يمكن للتجمع البشري أن يحصل عليه. بشكل عام الظلم والطغيان لا يستمران، والشعب له الدور بشكل غير مباشر في تقرير من يبقى ومن يرحل، وسأشرح هذا بعد قليل. بالنسبة لابن خلدون، هذا النموذج من التاريخ يعيد نفسه دائما وأبدا. قبيلة بدوية تصعد للحكم، هذه القبيلة ستفسد بسبب رفاهية التمدن. بعد أجيال الجميع ينسون حياة الفضيلة الصعبة للبادية، وبعدها تأتي قبيلة جديدة تطيح بسابقتها والعجلة تدور من جديد. لكن ما علاقة هذه الدورة للسلالات بالإسلام وبشريعة الله؟ هل التغيير بيد المجتمع أم بيد الله؟ كيف استطاع ابن خلدون من دراسة المجتمع فهم طريقة الله في تسيير التاريخ؟ ابن خلدون يعتبر أن دورة حياة الملوك والسلالات هي جزء من سنة الله، وهو ما اختلف مع المفكرين الآخرين. فهو كان يرى تدخلا إلهيا في التاريخ، وبذلك التاريخ والدين لا يختلفان. فيبين لنا ابن خلدون أن المتدين وغير المتدين متفقان في طريقة دراسة التاريخ، لكن الاختلاف هو في فهم المعاني التي نستخلصها. فالله والأخلاق لا يتعارضان مع أحداث التاريخ. الأمر يعود للمؤرخ كيف يؤول الأسباب. ابن خلدون من الذين شددوا كثيرا على الجانب الأخلاقي. يفسر ابن خلدون أن الله تعالى ينشر رسالته بالقوانين الطبيعية للبشر، فسر نجاح الرسالة الإسلامية حسب رأيه أنها بدأت في عصبية قبلية، ومن ثم تأسست الدولة عليها. نشر العقيدة يجب أن يكون واقعيا ومعتمدا كثيرا على الطبيعة الاجتماعية لتلك الملة. القوة التي جاءت من الإسلام هو أمر لم يشهد العرب من قبل، لكن التدخل الإلهي هنا ليس بالضرورة نزول الملائكة أو كوارث تحلل بالكفار، بل وحدة الفكر والعصبية التي تحولت من قبلية إلى دينية. لكن بعد انتهاء النبوة بدأت بوادر العصبية القبلية تعود من جديد. صحيح أن الخلفاء الراشدون استمروا على حياة الفضيلة، لذلك كانت أفكارهم نقية وحكمهم كان عادلا، لكن التاريخ والطبيعة عادا ليفرضا نفسهما. فالخلافة الأموية والعباسية، حتى أن التسمية تأتي من نسب العائلة، أي أنها عصبية قبلية. ولا يخفى على أحد أن الخلفاء اللاحقون لم يرتقوا إلى مستوى الخلفاء الراشدين. المال والثروة لعبت دورا كبيرا في إضعاف الدولة الإسلامية. كان أمرا حتميا أن تأتي قوة جديدة ذات عصبية قوية لتستولي على سدة الحكم. الأمر لا يقتصر على العرب، فبلاد فارس شهدت تعاقب السلالات بنفس الطريقة، في الصين كذلك نفس الحالة، حتى مع بني إسرائيل، حيث بدأت الصراعات الداخلية وانقسمت الدولة بعد وفاة نبي الله سليمان.
هذه هي طبيعة البشر حسب ابن خلدون، والإسلام ليس استثناء. يجب أن ندرك أن طريقة ابن خلدون هذه في دراسة التاريخ كانت فريدة من نوعها، فلم يبحث الذين سبقوه بهكذا أسلوب، فالسابقون كانوا يدرسون التاريخ إما من ناحية نصوص القرآن وما يمكن تطبيقها على أرض الواقع، أو من ناحية الملوك وإنجازاتهم، فلم يعر أحد الاهتمام إلى الجانب الاجتماعي للأقوام. يمكن الجزم أن ابن خلدون كان يريد حلا وسطا بين الفكرتين، لأن هناك عيوبا في كلتيهما. بالنسبة له، بعث الأنبياء يصلح مرحلة معينة بتذكير الشعوب بفضائل الأخلاق، لكن الصراعات البشرية لن تتوقف. رسالات الأنبياء لها دور، لكنها لا تفسر كل شيء في مجريات التاريخ. فقد أشار ابن خلدون أن هناك ممالك وإمبراطوريات ازدهرت حتى بدون أنبياء، وأن الشريعة الإلهية والدين ليس المعيار الوحيد لنهوض أمم أو سقوط أخرى، ولا في نفس الوقت سطوة الحكام ومقدار ظلمهم أو فتوحاتهم. من الممكن تشبيه المجتمع على أنه كائن حي ينظف نفسه بين فترة وأخرى من الحاكم الظالم بعدم نصرته عندما يكون في أمس الحاجة إلى شعبه، ففي النهاية قوة الحاكم تأتي من رعاياه، فهم الذين يزودونه بالمال والجيش. بالنسبة لابن خلدون، دورة السلالات هذه هي الطريقة الإلهية في تذكير البشر بالأخلاق. ربما سوء الفهم للمؤرخين السابقين يأتي من سوء تأويل النصوص القرآنية، فسقوط الأمم كان دائما يفهم على أنه يأتي بالتدخل الإلهي الخارجي، فربما ممالك مثل قوم نوح وعاد وثمود حالات خاصة فسادها الأخلاقي لم يعطي مجالا للإصلاح بالطريقة الاعتيادية، لذلك لا تنطبق هذه الآيات على باقي المجتمعات. هذا مجرد رأي، لم يعر أحد الاهتمام إلى دورة الحياة الطبيعية للأمم. ففي سورة فاطر الآية 43: فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. هذه الآية كانت محور التفكير ابن خلدون. كيف تعمل سنة الله؟ هل انطبقت سنة الله على المسلمين في عهده؟ الله يبعث الأنبياء على قوم، القوم يرفضون التعاليم الدينية، الله يهلكهم وتبقى آثار القوم لتكون عبرة للأقوام اللاحقين. هذا النموذج الذي تكرر أكثر من مرة في القرآن. أراد ابن خلدون تفسيره من ناحية اجتماعية وسرد التاريخ من مجراه الطبيعي، ما فعله لم يتمكن أحد قبله من تفسيره. لذلك علينا أن نسأل، ليس فقط أن نقرأ. كيف تعمل سنة الله في الزمن الحديث؟ كيف نستطيع أن نفهم طريقته في يومنا هذا؟ حاول ابن خلدون إيجاد الربط بين التدخل الإلهي والسياسة وموازين القوى والاجتماع والأخلاق. ما استخلصه في النهاية من ملاحظة التاريخ أن سنة الله ليست بالضرورة تدخله الخارجي، بل القانون الذي يسير المجتمعات، وطبيعة البشر هي أيضا إحدى طرق الله. القوة تكمن في البادية، والبادية هي التي تعيد تذكير المدينة بالأخلاق وتجددها بين فترة وأخرى. لكن المدينة هي مركز الثقافة والعلم، والحضارة بشكل عام تعتمد على الموازنة بين البادية والمدينة. عندما يختل هذا التوازن تأتي قوة أجنبية لتتبدل ديمغرافية تلك المنطقة. سر نجاح أمة على حساب أخرى هي أنها تحمل معايير أخلاقية، بينما البقية تسقط في فخ الفساد. ما كان يريد ابن خلدون الإشارة إليه عن سنة الله. العالم قد يكون غير مثاليا وغير مستقر، لكنه يعكس رسالة القرآن، وبالتحديد تجدد الأخلاق والقضاء على الفساد في النهاية، حتى لو لم تكن واضحة لنا. سنة الله دائما موجودة، إلا أنها تعمل بطريقة يصعب علينا فهمها، لكن النتيجة واضحة: الأخلاق تتجدد كل بضعة أجيال. ربما إذا تمعنت قليلا فيما قيل في هذا الفيديو ستجد الكثير من التناقضات، لكن لماذا؟ لأن ابن خلدون حاول أن يضع نموذجا واحدا يصف فيه كل البشرية، وهذا في رأي الكثيرين خطأ كبير وفكرة غير عملية. فعلم الاجتماع ليس مثل العلوم التطبيقية كالرياضيات، لا تستطيع أن تضع قانونا يصف كل البشر. توجه ابن خلدون إلى تنسيب الفضيلة إلى البدو، بينما المفكرون ومنذ أيام الإغريق كانوا دائما ينتقدونهم، مثل ما ذكر عنهم أرسطو: إن البدو يستهلكون الضروري لهم دون بذل جهد كبير، لذلك وصفهم بأنهم قوم كسالى يمتهنون الصيد والسرقة، بينما الحضر يعملون بشكل متصل بما يكفل لهم الحياة، كما أنهم يستثمرون المصادر الطبيعية ويصيغونها بما يلائم حاجاتهم. إذن كيف نستطيع أن نفسر تغير التاريخ كله بداية من حياة البداوة؟ وأيهما أصح، أرسطو أم ابن خلدون؟ لذلك يبدو أن هذا النموذج غير محكم، والبعض يتهمونه بالسذاجة،
ومنذ زمنه وصولا إلى يومنا هذا لم تتحقق نظريته بالشكل الذي تصوره هو، بل بالعكس، تأييد هذه الفكرة في الوقت الحالي أمر خطير، ومعناه التبرير للتشدد الديني، والذي كما نعلم هو آخر شيء يمكن أن تعطى له الشرعية، والقضية شائكة ومعقدة. من وجهة نظر المتدينين لا يمكن لنا أن نعتمد على التاريخ الذي كتبه البشر، فهو خاطئ في معظمه، لأن التاريخ كما نعلم يكتبه المنتصرون. هنالك تفاصيل لكل حادثة، وهنالك خصوصية لكل أمة يجب أن تذكر، وهذه بالتأكيد معلومات ضائعة من المستحيل الاطلاع عليها. طه حسين عمل على دراسة وبحث أخطاء كتاب المقدمة في رسالته للماجستير، فيقول أن طريقة سرد التاريخ في الكتاب لم تكن خطية تتبع السنوات، بل قسم التاريخ إلى فصول، وكل فصل يتحدث عن أسرة أو دولة معينة. لذلك من الصعب على المتلقي فهم التداخلات والصراعات التي تحصل، وهناك العديد من الأخطاء التاريخية بسبب هذا الأسلوب. وكذلك اتهم طه حسين ابن خلدون في عدم تمكنه من معرفة تاريخ الشرق، ويقول أنه كان عليه أن يقتصر في مناقشة تاريخ المغرب العربي الذي عاش فيه. وفي الأخير ذكر طه حسين أن ابن خلدون أهمل القوانين الثلاثة التي يجب أن يلتزم بها المؤرخ، وهذه القوانين هي: قانون العلية، وهو ربط السبب بالمسبب، فالمؤرخ ليس من واجبه أن يفسر كل حادثة، بل سردها والبحث في تفاصيلها. أما المسببات فهي عمل رجال الدين أو الفلاسفة. لكن ابن خلدون كما قلت قبل قليل حاول إيجاد الربط بين التدخل الإلهي والسياسة وموازين القوى والاجتماع والأخلاق، ولا يمكن للعقل البشري أن يبدع في جميع هذه المجالات. القانون الثاني التشابه، وهو مجال عقلي. كان ابن خلدون يميل كثيرا إلى تشبيه الأقوام ببعضهم بحجة أن الأصل واحد. القانون الثالث التباين، وهو مجال تجريبي، أن الزمن لا يسير على وتيرة واحدة، وهذا على عكس ما زعمه ابن خلدون. وخصوصية كل مجتمع وعدم إمكانية الإلمام بكافة الجوانب دفع ابن خلدون للوقوع في مغالطات كثيرة. لكن لنكن منصفين ولنعطيه العذر، فهو بشر ويمكن أن يقع في الخطأ. فبحث التاريخ بالمنهاج العلمي الحديث الذي نعرفه اليوم كان أمرا غائبا عن المفكرين في زمنه، لذلك نحن نميل إلى انتقاد أفكاره أكثر من تأييدها، بالرغم من اعتبار أعماله تحفة في زمنه. فهو مهما كان عبقريا لا يستطيع أن يخرج من إطار فكر القرن الرابع عشر.